السلام عليكم. دونك نحاولو نشوفو الكوريجي ديال هاد ليكزيرسيس دوزيام ليكزيرسيس. جو بونس كو بروميير اكزيرسيس كان شوية واش فهمتوه ولا مفهمتوش، مي غنحاول نفهمكم عاوتاني دوزيام اكزيرسيس باش تفهمو لو برانسيب. لو برانسيب هو أننا ملي كنشوفو لا بيس خاصنا نشوفو لا بيس واش بريزماتيك ولا سيلندريك، دونك واش مربعة ولا مثلثة ولا دايرة، دونك سيلندريك. دونك لا بيس سيلندريك يكون عندها لاكس في الوسط ديالها. دونك لا بيس سيلندريك عندنا في ليزوستاتيزم ديالنا يا كنديرو السونطراج كور يا سونطراج لون. هذه هي القاعدة اللي عندنا، يا سونطراج كور يا سونطراج لون. امتى كنديرو سونطراج كور؟ كنديرو سونطراج كور ملي كيكون عندنا الديامتر، هاد الديامتر هذا ديامتر كبر من لا لونغور اللي مشدود في سميتو في اللي مشدود في لي مور. دونك يكون عندنا هاد الديامتر هذا كبر من لا لونغور اللي مشدود في لي مور، كنقولوا سونطراج كور. هاد سونطراج كور كيفاش كنديرو البريزونطاسيون ديالو؟ كنديرو ابوي بلون، كنحطو لابوي بلون، دونك كنحطو لابوي بلون واحد جوج ثلاثة، وكنديرو الربعة والخمسة في السيلندر. دونك ابوي بلون في البلون في لي سيرفاس بلان، دونك ابوي بلون واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة، هذا هو سونطراج كور. سونطراج لون، سونطراج لون امتى كنديروه؟ العكس ديال سونطراج كور، ملي كيكون عندنا لا لونغور اللي مشدوده في لي مور، لا لونغور اللي مشدوده في لي مور كبر من الديامتر اللي كاين هنا، دونك ديال لا بيس كبر من الديامتر ديال لا بيس اللي مشدوده في لي مور. دونك لا لونغور مشدود. شنو هو بريزونطاسيون ديالو؟ كيعطينا 4 في السيلندر، 4 ديال لي نورمال دو روبيراج، كتكون واحد وجوج ثلاثة كاشي وربعة كاشي، والبيتي 5 هي هي البيتي ديالنا. دونك هذا هو البرانسيب ديالنا. الا كانت عندنا بيس سيلندريك كنديرو يا سونطراج كور يا سونطراج لون، كنفكرو فيه. دونك سونطراج لون دائما سونطراج لون كنديرو ريبريزونطاسيون ديالنا هنايا واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة. دونك السيلندر كياخد لينا 4 ديال لي زابوي، دونك 4 ديال لي زابوي. سونطراج لون لو بلون ديالنا هو اللي كياخد 3 ديال لي زابوي، عاد 4 و 5 في السيلندر. هادي غير نشوفو لا بيس الا كانت سيلندريك راه كنفكرو في هذا. الا كانت عندنا البياسه بريزماتيك غنمشيو ليها نشرحوها بلا القواعد. دابا غير كنشوفو اول حاجه واش ندير سونطراج كور ولا سونطراج لون. دونك خاصكم تضبطوا معايا هذه شنو هي سونطراج كور ولا سونطراج لون، وخاصكم تضبطوا لا ريبريزونطاسيون ديال سونطراج كور سونطراج لون. عاد كنشوفو ديك الساعه القواعد عندنا. دونك القواعد عندنا اين سيرفاس، دونك ديك الساعه كنشوفو لي تي لانترفال دو توليرونس، شكون اللي هي سيرفاس البريد، شنو هما لي سيرفاس دو ريفيرونس، شنو هما اللي هي بريسي، شنو هي اللي تكون عندنا سيرفاس بريمير اي سكوندير. سو كلار. دونك هنا فهاد لا بيس هادي نورمالمون ما عندناش هادوك لي كوطاسيون تاع حاجه، عندنا غير بغينا غير بريزونطي دابا، ما عندناش لي كوطاسيون. دونك هنا كيف كتشوفوا عندنا واحد لا بيس هنا عطينا واحد البيتي اوتوماتيكمون، هادي عطينا واحد البيتي ما تهبطش ما تدخلش لا بيس لهنا. دونك هنايا عندنا لا لونغور، الا درنا هاد لا لونغور هذا كبر من الديامتر، هاد لا لونغور كبر من الديامتر، اوتوماتيكمون غيكون عندنا سونطراج لون، تكون عندنا الواحد والجوج ثلاثة والربعة كاشي والخمسة هي هادي. فهاد الفي ديال الكوش شنو الواحد والجوج والثلاثة والربعة واش غيبانوا لي انا؟ غتبانوا غيكون الواحد والجوج هنا والثلاثة والربعة هنا، والخمسة اللي غيكون كاشي غيكون هنايا، خمسة غيكون كاشي بحال هكا. السلام عليكم. السلام عليكم. نكملوا الشباب، نكملوا نورمالمون كيف قلت لكم. دونك لي زوستاتيزم ديالنا هنايا كيف كتشوفوا هنايا، الا بغينا نديرو لي زوستاتيزم ديالنا غنديرو سونطراج لون ديالنا. سونطراج لون حيت علاش؟ حيت لا لونغور كبر من الديامتر. دونك سونطراج لون غيكون عندنا الواحد والجوج هنا، ثلاثة والربعة هنا، والخمسة من هاد البيتي اللي كتعطيها لينا، هاد البيتي اللي عطينا السان. دونك البريزونطاسيون هنا البريزونطاسيون ديال لي زوستاتيزم ديالي هاد الفي الاخرى اللي هي ديال الكوش. دونك الواحد والجوج غيبانوا ليا واحد جوج ثلاثة وربعة، والخمسة البيت اللي شفناها من هنا ما تبانش لينا كاشي. دونك البريزونطاسيون هي هادي، غتكون هي هادي. دونك سونطراج لون البيتي ديالنا مع البريزونطاسيون في الفي الاخرى. دونك الفي الاخرى بحال هكا
بريزونطاسيون، عقلوا على البريزونطاسيون ديال سميتو. نشوفوا هنا نجيو هنا. دونك لا بياس بويسكو سيلندريك، هاد لا بياس سيلندريك يا اما غنديرو سونطراج كور يا اما سونطراج كور. هادو هما القواعد اللي كنعرفو. سونطراج كور نشوفو الديامتر واش كبر من لونغور اللي بريس في لي مور. ها هما لي مور، هما هادو لي مور. دونك الديامتر هذا اما كبر واش الديامتر ولا هاد اللونغور. اوتوماتيكمون هاد الديامتر هو اللي كبر من هاد اللونغور. دونك اوتوماتيكمون شنو المونتاج اللي غندير؟ سونطراج كور. سونطراج كور اشنا هو ابي بلون. فين غندير لابي بلون ديالي؟ غنديرها هنا ابي بلون ديالي، يعني الواحد والجوج والثلاثه. عندي واحد جوج ثلاثه. واش بقى ليا؟ سونطراج كور الكات والسانك. الكات والسانك هنا تو سامبلومون. الواحد والجوج عاوتاني هنايا غيبانوا ليا من هنايا شناهم من هنا، ما غيبانوش ليا، غيبانوا ليا كاشي. يعني غندير الواحد هنا الجوج هنا ثلاثه على شكل البلون بحال البلون. واحد جوج ثلاثه والربعه والخمسه. الربعه والخمسه غيبانوا ليا. غتكون الربعه هنا الربعه والخمسه. دونك غيبانوا ليا. دونك هاد هنا دا هو كوريجي ديالو. دونك هنايا الواحد والجوج والثلاثه ابي بلون ديالي. الكات والسانك حيت ردوهم من الفوق داروهم من التحت. يا اما ديرهم من التحت يا اما ديرهم من الفوق. بريزونطاسيون يا اما دير هاد السونطراج هكا من التحت الكات والسانك، ولا دير الكات والسانك من الفوق بحال بحال. الا درتيهم من التحت غتبريزونطيهم من هنا، الا درتيهم من الفوق غتبريزونطيهم من هنا. دونك لا بريزونطيهم من هنا. دونك الان والدو والتروا والكات والسانك. غنمشيو ليكزومبل الاخر. هنا شوفوا معايا هاد ليكزومبل بياس سيلندريك. توجور لا بياس سيلندريك شنو هو البريزونطاسيون اللي غنديرو؟ واش غنديرو سونطراج كور ولا سونطراج لون؟ هنا لا لونغور ديالي اللي تشد في لي مور واش كبر من الديامتر؟ تو سامبلومون لا لونغور هنايا راه كبر من الديامتر. دونك هنا غنديرو غنفكرو ديك نكتبو ما عندناش لي ليزون مع لي كوطاسيون وكذا ولي سبيسيفيكاسيون ولا شي حاجه وشنو هي لانتيغرال توليرونس اللي نقدر نديرو كبيره ولا شي حاجه. غنشوفو غير هاد الشيء هذا دابا حنايا. دونك هنا سونطراج لون. سونطراج لون ديالنا يكون الواحد والجوج في هاد الديامتر، ثلاثه والربعه، ولا الواحد هكا من هنا الجوج من هنا بحال اللي بريزونتي الفوق بحال اللي بريزونتي لتحت. الواحد والجوج، واحد هنا جوج هنا ثلاثه اربعه والخمسه هنا. دونك الخمسه هنا. البريزونطاسيون ديال سميتو ديال في الفيديو ديالنا ديال البوست. حنا فين بريزونتينا الواحد والجوج ديالنا وثلاثه واربعه في الديامتر الصغير ياك. يعني غنبريزونتيوهم حنايا في الديامتر الصغير ماشي في الديامتر الكبير. الديامتر الكبير درنا غير الخمسه غتكون كاشي. دونك الديامتر الكبير الصغير فين غنديرو البريزونطاسيون ديالنا ديال لي مور ديالنا. ها هو الديامتر الصغير هنا ماشي الديامتر الكبير. والسانك ديالنا درناها في الديامتر الكبير غنديرها هنا كاشي. دونك الان والدو تخو والكات هذا هو السونطراج لون. دونك هنا نشوفوا عاوتاني لا بياس الاخرى راه ساهل هادشي هذا. نشوفوا واش سونطراج كور ولا سونطراج لون. غنجيو هنا غنلقاو الديامتر. هاد الديامتر هذا كبر اللي غيتشد في لي مور. ها هو الديامتر هذا كبر من لا لونغور. تو سامبلومون اش غنديرو سونطراج كور ديالنا. يعني ابو بلون غتكون في هاد ابو بلون في هاد لا سيرفاس بلان. هاد الواحد والجوج ثلاثه هنا والربعه والخمسه هاد لو ديامتر هذا. هاد لو ديامتر الصغير الربعه هنا الربعه والخمسه، ولا الربعه من هنا لتحت والخمسه. عاوتاني الواحد والجوج في الديامتر هذا يتبريزونطو هكا كاشي واحد جوج ثلاثه، والربعه والخمسه يتبريزونطو في الديامتر الصغير. ها في الديامتر الصغير هكا. دونك الواحد والجوج ها هما ابي بلون. ها غير نشوف غير لا بياس ديالي ونشوف لي كوطاسيون ديالي نعرف واش ابي بلون ولا سونطراج لون. عندنا جوج ديال لي مونطاج اللي عندنا. هي سونطراج لون هي سونطراج كور. نمشيو دابا لي بياس بريزماتيك. دونك لي بياس بريزماتيك ماشي بحال لي بياس سيلندريك. ها لي بياس بريزماتيك ماشي بحال لي بياس سيلندريك. لي بياس بريزماتيك عندنا ابوي بلون، ابوي لينيير، ابوي بونكتيير. كنهضروا على ابوي بلون، ابوي لينيير، ابوي بونكتيير. ابوي بلون كتاخذ لينا ثلاثه ديال لي زابوي، ابوي لينيير جوج ديال لي زابوي، وابوي بونكتيير. دونك هاد لا بياس هادي كتشوف دايره في ليطا. دونك هنايا لتحت عندنا ابوي بلون ديالنا لتحت هنا من هنا ابوي بلون. يعني غنديروا واحد والجوج والثلاثه هنا، واحد والجوج والثلاثه ابوي بلون. هنا في هذا المور من هاد الجهه هادي غتكون الكارت والسانك. دونك الكارت والسانك غتكون عندنا الكارت والسانك من هنا، والبيتي 6 ما غتبانش لينا غتكون في الميليو. دونك 6 غتبان لينا ما غتبانش لينا. الا بغينا نبريزونطيو هاد البريزونطاسيون ديالنا الواحد والجوج والثلاثه هنا من التحت ما غيبانوش ليا. الواحد والجوج والثلاثه. الكارت والسانك غيكونوا هنا. ها والسيس فين غتكون؟
تكون من الجهه الاخرى. دونك 6 غتكون من الجهه الاخرى. بغينا نبريزونطيهم عاوتاني من هنا. دونك لي في ديالنا هذا غير ديسان كيفاش بريزونتي. نتوما نورمالمون ملي كيعطيكم الستاتيك في لابياس غتبريزونتيهم غير فواحد الفي، غير الفي، غير هادي ولا هادي ولا هادي، راه بحال بحال. دونك نتوما غير باش تعلموا كيفاش تبريزونتيو لي في ديالكم. دونك هنا الواحد والجوج ثلاثه هنا، 4 و5 ها هما، 4 و5 كيبانوا لنا، 6 الفوق من هنا حيت هنا ما بايناش. الجهه الاخرى الا شفناها من الجهه الاخرى غتبان لنا 6 من الفوق. الا شفنا عاوتاني الفي ديالنا ديال الفي الكوش ديالنا، واحد وجوج غيبانوا ليا في هذا البلون هذا، 6 غتبان ليا، والكابتور 5 غيكونوا كاشي ديالنا. دونك هنا ها هي ابي بلون، كيقولوا لي الدراري ما كنعرفوش ابي بلون، ها هي لابي بلون، واحد جوج ثلاثه، ولا واحد هنا جوج وثلاثه، راه بحال بحال. دونك فاش كيجيو في الكاشي كيجيو بحال هكا. دونك هنا غنجيو هنا دابا كتشوفوا هنايا. دونك هاد ماشي بحال الاخرى، هذه فيها الكار غير صغيره، يعني هنا غتكون ابي بلون في هاد الجهه هادي، يعني ابي بلون عندي لهاد الجهه. المور ديالي فيكس، غتكون عندي واحد هنا والجوج هنا والثلاثه هنا. الربعه فين كاينه لتحت، الربعه والخمسه، الربعه والخمسه تكون هنا، الربعه والخمسه غتكون لتحت، الربعه وخمسه، والسته غتكون كاشي. دونك السته غتكون كاشي. الا شفناهم من الجي غيكونوا كاشي، الواحد والجوج والثلاثه والربعه، والكات والسانك غتكون هنا، والسته غتكون لهاد الجي. دونك هذه هي لا بريزونطاسيون ديالهم. دونك هنايا الواحد والجوج والثلاثه، الربعه والخمسه هنا خليتو، 4 و5 راه كاشي لتحت، خص يكونوا لتحت. البريزونطاسيون ديالهم لتحت غيكونوا كاشي، 4 و5 غيكونوا كاشي، نورمالمون غيكونوا كاشي لتحت ما يبانوش ليا في هاد الفيو هادي. دونك انا اللي مهم عندي هو لي زابوي فين غنحطهم. دونك واش ابوي بلون، اين بلون غيكون ابوي بلون هنا، واحد وجوج وثلاثه. دونك هنايا لابوي ديالنا الكاشي غيكون لتحت، يعني غيكون كاشي ما يبانوش، والسيس ديالنا غتكون الفوق لهاد الجهه. الا جينا للبريزونطاسيون ديالنا هاد الفي التحتانيه، الا شفنا الواحد والجوج فين غيكونوا عندنا، غيكونوا لهاد الجهه، واحد وجوج ثلاثه والربعه والخمسه. دونك هاد الفي هادي هاد المستطيل، شوفوا معايا بريزونتي هاد المستطيل هذا المستطيل الصغير بحال كتشوف فيه. دونك غيكونوا لي زابو من هاد الجهه، يعني من هاد الجهه واحد وجوج ثلاثه، 4 و5 غيكونوا من التحت، والسته هي هادي، ها هي الميليو، بحال اللي شفتيها بحال هكا. هاد لابيس هادي بحال اللي شفتي هاد الكاري هذا، ها اللي شفتي غير هاد الكاري. هاد لابيس هادي بحال اللي شفتي هاد الكاري هذا من هنا كامل حتى لهنا. دونك هاد الكاري هذا من هنا حتى لهنا غيكون دائما لهاد الجي واحد وجوج ثلاثه، والربعه والخمسه كاينين لتحت ما غيبانوش لك الفوق. وإلا شتي من سميتو، إلا شتي من الفي الأخرى ديال سميتو، الفي الأخرى ديال الدروات، بحال اللي شتيها من هنا. إلا شتيها من هنا هاد الكاري اللي كاين هنا، هاد الكاري اللي هنايا ما يبانوش لك لي في لي زوستاتيزم اللي كاينين من الجهه الاخرى. دونك غيكونوا كاشي، والكارت 5 غتبان لك، والسيس غتكون من الجهه الاخرى. دونك غتشوفوا غير لي في ديالكم ولا ديسان ديالكم غتبريزونتيهم. دونك انا اللي اغوتوني هو لي بياس بريزماتيك، لي بياس كنديروا ابي بلان، ها هو واحد جوج ثلاثه 4 و5 هي ابوي لينيير، والسيس هي ابوي بونكتيف. صافي هذا هو اوريجي ديال هذيك ليكزيرسيس ديالكم. بقات ليا لابيس، بقات ليا واحد لابيس هنا. دونك هنا شوفوا معايا دابا هاد لابيس هادي فين هو الكاري ديالنا، فين اللي كنشوفوا فيه هاد الكاري هذا، هاد الكاري هذا هو هذا، ها هو هذا، شفتوه هو هذا، ها هو باش ما تكتبوا، ها هو هذا اللي ملون هنا. دونك هنا الا بغينا نبريزونطيو نورمالمون هاد لاطابل هي اللي عطاتني ابوي بلون. دونك لاطابل هي عطاتني ابوي بلون، غنكون واحد جوج ثلاثه، يكون واحد جوج ثلاثه هنا تحت، والكارت والسانك ها هما في هاد لي كال هذا، الكارت والسانك ها هي في هاد القنديل، الكارت والسانك هنايا، والسيس البيتي ديالي لهاد الجي ما تبانش ليا، السيس ما تبانش ليا هنا، السيس ما تبانش ليا هنا. الا شفنا هاد الكاري هذا، الا شفناه نورمالمون غنشوفوه من التحت، من التحت ولا من الفوق، من التحت. دونك لي زابوي ديالي الواحد وجوج وثلاثه ما غيبانوش ليا، واحد وجوج وثلاثه ما غيبانوش ليا، الكارت والسانك غيبانوا ليا، ها الكارت والسانك غيبانوا ليا، الكارت والسانك غيبانوا ليا، والسيس غتكون في هاد الجهه هادي. دونك هاهي البريزونطاسيون غير ديال سميتو. شفنا عاوتاني من القنت الاخرى غيكون عندي الواحد وجوج لهاد الجي، والكارت والسانك كاشي، والسيس باينه. دونك هذا هو لا بريزونطاسيون ديالنا. دونك هنايا ها هي الواحد وجوج وثلاثه كتشوفوا واحد وجوج، الكارت والسانك ها هي، الكاشي ديالنا ها هما، وهنا هذه هي لا بريزونطاسيون ديال لي زوستاتيزم. اللي خصكم تفهموا هو الا عندنا بياسه سيلندريك
يكون عندنا سونتراج كو هي سونتراج نون. الا عندنا بياس بريزماتيك يكون عندنا يكون عندنا لي زابوي ابوي بلون ابوي لينيير ابوي بلون ابوي لينيير ابوي بونكتيال. وكنشوفوا فين غنديروا لي زابوي اش من بلون، واش هذا البلون ابوي بلون واش هنا غنديروها لتحت ولا هنا ولا هنا. ديك الساعه كنشوفوا لي ريغل الاخرين ديال لي كوتاسيون. كاينه كوتاسيون فابريكاسيون لي ليزون بيناتهم لي سيرفاس ريفيرونس. شكون هي لي سيرفاس دو ريفيرونس؟ شكون هي اللي عندها لا بريسيزيون كبيره؟ دونك اللي عندها لا بريسيزيون قل من الاخرى هي اللي كتكون سيرفاس بريمير، هي اللي خصها تاخذ لي زابوي ديالنا اي ان سو دو سويت. دونك غنحاول ندير لي زيكزيرسيس باش تفهموا مزيان دو كوا ساجي.